محافظة المحويت تقع شمال غرب العاصمة صنعاء على بعد 111 كيلومتر مربع، وترتفع عن مستوى سطح البحر 2100 متر. شمالا تحدها من الشرق والجنوب محافظة صنعاء، ومن الشمال محافظة حجة، ومن الغرب محافظة الحديدة. مدينة المحويت عاصمة محافظة المحويت في شمال اليمن، وتعتبر من المحافظات العريقة في التاريخ اليمني القديم، حيث وجدت الآن الآلاف من التحف والآثار، بالإضافة إلى القبور التي تعود للأزمنة الغابرة التي في التاريخ. ويعتبر جبل حفاش وملحان نقطتان بارزتان في التاريخ اليمني القديم، حيث يعود لهم الفضل في تحرير اليمن من الأحباش الذين لم يستطيعوا دخول هذه المناطق الوعرة لتضاريسها. وقد ظلت حفاش رائدة في التاريخ القديم، ومن المناطق المعروفة بجبل حفاش قرى كثيرة، منها قرية عزان بعجلة الداري، والذي يقطنها رجال من العيار الثقيل. وإما بالنسبة لشبم كوكبان وما جاورهما، هي أيضا معروفة في التاريخ اليمني ولا غنى عنها. أيضا للأسهاب. ومن أجمل المناطق بمحافظة المحويت الريادي والأحجار وسهول حلوان، سهل الرجم، ووادي المدينة بأسفل جبل حفاش، والخضراء أيضا بحفاش، كما يمر وادي سردد بأسفل حفاش وملحان. وتعتبر منطقة بني سعد من المناطق النائية في اليمن على وجه العموم، وفيها من الأشياء الغريبة والتي تدل على الأصالة والعمق التاريخي. كما أن وادي لاعة الذي يفصل بين المحويت وحجة يعتبر علامة بارزة، وتسكنه قبائل من أعراق القبائل في شبه الجزيرة العربية، تعود أصولها لتبابعة اليمن وملوك حمير. تعود أصولهم الذي سخط أو ما يسمى بالسخطيين من أبناء التبابعة الحميريون. ولم يحدث أن جرى التاريخ اليمني حاضرا وماضيا دون أن يعرج بشكل أو بآخر إلى بلاد المحويت أو ما تسمى بلاد حمير، والتي انضوت تحت الحكم الجمهوري الحالي دون أن يكون لها شيئا بارزا حتى هذه اللحظة. كما أنه يوجد في مدينة ملحان معالم ومشاهد أثرية تعود لما قبل التاريخ، وتتميز بجبالها الشاهقة وتضاريسها الوعرة التي يتحصن بها أبناؤها عند غزو الحروب. هناك العديد من الحصون لازالت تشهد إلى حد الآن. من أبرز علمائها العلامة الفقيه عبد الرزاق الشاحلي، والشيخ الفقيه أحمد، والقاضي محمد الصرمي. كما أن محافظة المحويت تتميز بطقوسها الجميلة والرائعة، كما أننا قمنا بزيارتها ووجدنا ذلك الحصن الجميل التي تنوعنا وتشكلنا في الذهاب والإياب إليه. أتنا لهذا الحصن الجميل، انظروا لضيق هذه البقعة، هذا المكان الذي دخلنا منه وتسللنا إلى أن وصلنا إلى الحصن الجميل. وجدنا فيه المباني القديمة التي لا نعلم إلى أي تاريخ تعود. ذهبنا وكانت أجمل رحلة قضيناها معا جميعا، وتنوعنا في الأماكن والذهاب إليها والاكتشاف. وكانت هذه الأماكن التي أثارت الجدل في تفكيري كيف ظلت إلى هذا التاريخ. والتقطنا لكم بعض الصور التي صعدنا من خلالها ودخلنا إلى الحصن، وكانت أماكن جميلة جدا، يمكن أنهم هجروها أهلها ولم يعد أحد يعيش فيها. كنت أظن أننا سنجد آثارا أو سنجد، ويكفي أن هذا أكبر أثر جميل حصلنا عليه، الذي كان في مكان زاهر ومطل على جبل المحويت، مناطق زاهية جدا. وهذا المبنى أو الحصن كان في أعالي قمم جبال المحويت. ومن أجمل هذه الآثار التي تعود إلى لا أعلم أي قرن، أضفنا لكم هذه الصورة الجميلة وأضفنا لكم هذا التقرير. أتمنى أن ينال إعجابكم، وأدعو الجميع إلى زيارة بلد المحويت والاهتمام بالآثار وترميمها لكي
تكن لنا شيئا جميلا نتحدث عنه من أوائلنا السابقون الذين عاشوا قديما هنا. وإليكم بعض المشاهد الجميلة التي التقطناها بعدسة التلفون خلال زيارتنا لمحافظة المحويت. كان هذا التقرير البسيط المحمل مني أنا تنسيقي خويلة محمد، وأيضا بمساعدة الإعلامي الرائع حسن الجبلي. قمنا بكتابة هذا التقرير البسيط عن المحافظة الجميلة المحويت. وكما أنني لا أنسى الشكر الجزيل لفندق حميدة الذي يستقبل الضيوف، وأيضا يدل على الحضارة الجميلة، يدل على التراث الجميل، حتى أن ما يقدمونه لا شيء جديد، إنما أكلات شعبية تتميز بها الفنانون الذين يطبخون هناك ويقدمون لضيوفهم، وأنه يزدحم بالضيوف لدرجة كبيرة. نشكر نجاح الأستاذة المعلمة في فنون الطبخ لأهلها ولمن حولها، ولأنها تسكن هذه المحافظة الجميلة، الأستاذة حميدة. كما أننا أقمنا بعض الأيام هناك 4 أيام فقط لتجول في مناطقها الزاهية والجميلة، استمتعنا كثيرا، ونشكر طيب أهلها وكرمهم وأخلاقهم. انظروا إلى هذا الحصن الكبير الذي دخلنا من مكان ضيق وصغير، فوجدنا هذا الحصن الكبير الذي يتنوع من غرفة إلى أخرى، من آثار قديمة، من أشياء نحن عشناها في السابق ولا تزال إلى الآن في بعض القرى اليمنية. أخيرا صعدت وأصبحت بطلة، اكتشفت المغارات. جميل والله وغريب جدا في نفس الوقت. رحلتي مع جيمو صعدنا أيضا إلى قمة الحصن هذا، واكتشفنا كثير من الأشياء، الغرف والمطابخ والأشياء القديمة التي كان يصنعها الأقدمون، والآثار التي دلت على وجودهم الذي يعود إلى زمن طويل أو زمن قديم. وصورنا لكم بعض اللقطات. طبعا هذه الفتحات الصغيرة بما تسمى شواقيص، مكان للتهوية، ولكن تطل على أماكن ساحرة جميلة. كنا ندخل من غرفة إلى غرفة، الغرفة فيها عدة غرف لا نعلم أي كان استخداماتها، ولكن تعجبنا كثيرا. أخبرتني جيمو أنهم أقزام الذي كانوا يسكنون هذا الحصن، لأن الأبواب صغيرة ولا يستطيع أحد الدخول وهو قائم، لازم أن ينحني. ولكنني وجدت آثار قدم كبير، وقلت ليست صغيرة إنما يمكن كان لا يوجد لديهم فكرة عن الأبواب، أو لا يوجد هندسي معماري يعني مختص بهذا الأمور. كانت هناك في بعض الغرف فتحات بما تسمى مدفن، لدفن الحب أو لدفن الأشياء التي في المزارع كي يحتفظون بها. أيضا أنا أسكن في بلاد بنفس الهيئة، بنفس الغرف والشكل، الحيمة الخارجية. وما أجمل المنطقة هذه المحويت إنها تطل على أماكن ساحرة لا يستطيع أحد أن يتخلى عنها أو يذهب منها. لا أعلم لماذا هجروها أهلها، أصبحت ثقوب كثيرة والمكان قديم، ولا نعلم في أي وقت سيندرج إلى حافة المهملات التي سيهجرونها ولا يهتمون بها. إلى هذه البلاد الجميلة والأماكن التي استطعنا من خلالها تصويرها لكم عبر عدسة التلفون.
وهذه آخر اللقطات التي حاولنا التقاطها عند عودتنا إلى صنعاء. عند مغادرتنا التقطنا هذه الصور الأخيرة من محافظة المحويت، وأتمنى زيارتها مرارا وتكرارا، لأننا لن نستطيع التخلي أو مغادرة مناخها الجميل الذي يريح النفس ويهدئ الروع. إلى هنا نصل وياكم إلى ختام هذا التقرير البسيط مني أنا خويلة محمد، وبعدسة تلفوني المتواضع خلال رحلتي الجميلة التي قضيتها معكم. أتمنى الاستفادة من هذا المدرج البسيط الذي حاولنا من خلاله اقتناص فكرة جميلة عن هذه المحافظة المهملة إلى حد الآن. تحياتي لكم أحبتي الغاليين، محبتكم خويلة محمد.